السلام عليكم. إذا مع التتمة ديال الحصص ديال les exercices فيما يخص l'analyse ordinale. Donc هاد الحصة هادي خاصة ب l'exercice 2. كما كتشوفو قدامكم l'exercice، حاولوا تنقلوه يعني وتخدموه، من بعد تشوفوا la correction. نبداو نصحو l'exercice 2. Alors قبل ما نبداو نصحوه، نعطيو واحد الاشاره هنا، واحد الكلمه ولا واحد التعبير تذكر في l'exercice هو la carte d'indifférence. C'est quoi la carte d'indifférence؟ نعطيو واحد التعريف بسيط: est l'ensemble des courbes d'indifférence représentant toutes les combinaisons possibles qui donnent différents niveaux de satisfaction à l'utilité un consommateur. بمعنى مثلا دابا إلا كانت عندك la fonction d'utilité بحال هكذا، يعني ناخدو أبسط وحدة بحال هكذا، فبطبيعة الحال إذا بدلنا les combinaisons غيعطيونا utilité وحدة أخرى. إذا هذا هو المعنى ديال la carte d'indifférence، بمعنى هاد la fonction d'utilité تقدر تعطينا بزاف ديال l'utilité، بزاف ديال les courbes d'indifférence. اذا هاد المجموع ديال les courbes d'indifférence كنسميهم carte d'indifférence. Alors نمشيو دابا نجاوبو على ال question الاول ديالنا. اذا مطلوب منا نحددو la combinaison optimale ديال X و Y ونحسبو بطبيعة الحال la satisfaction maximale correspondante. Alors نحطو حدانا المعطيات بعدا. عندنا ال revenu هو 13 درهم، ال prix ديال bien X هو 3، وال prix ديال bien Y هو 2. ثم عندي la fonction d'utilité اللي هي هادي. X زائد 1 facteur Y plus 4. Alors المطلوب منا قلنا نحددو la combinaison optimale ونحسبو في التالي la satisfaction، l'utilité maximale. اذا هنايا l'objectif ديالنا بطبيعة الحال شنو غادي يكون؟ هو l'objectif c'est donc في هذه الحالة، بما ان عندنا revenu، l'objectif est de maximiser l'utilité, de maximiser l'utilité avec le revenu disponible. يعني نحطو la condition d'optimisation ديالنا à l'équilibre. À l'équilibre، شنو عندنا؟ عندنا le taux marginal de substitution égal، في هاد الحال حنا كنعرفو انه هادي هي باش كنحسبو mais égal Px sur Py. وعندنا ال revenu ديالنا او la contrainte budgétaire اللي هو X Px زائد Y Py. Donc غادي نعوض بالارقام. اللي غيتعوض ومن بعد غنحسب اللي خصو يتحسب، لان بطبيعة الحال خاصني نحسب هاد l'utilité marginale. بالنسبة ل Px قلنا هي 3، Py هي 2، ثم عندي R اللي هي 13، وعندي Px قلنا هي 3 x، donc هنا غتكون 3 x زائد. جوج y. إذا بقى لي نحسب هاد l'utilité marginale. بطبيعة الحال، l'utilité marginale راه هي la dérivée ديال l'utilité أو la fonction d'utilité اللي عندي. إذا بطبيعة الحال نديرو la dérivée partielle. إذا عندي غندير la dérivée partielle ديالي. Donc انايا غادي نحاول نشرح شويه كيفاش كنديرو la dérivée في هاد الحاله. عندي القاعده ديالي، هاد الحاله الا كانت بحال هكذا، بطبيعة الحال ترجعوا له في ال cours ديال ال dérivation، ملي كيكون بحال هكذا la dérivée كيولي كيعطينا هاد الشكل هذا. إذن في هاد الحالة ملي كنقول la dérivée partielle par x، كنقصد ان كلشي constant ما عدا x. إذا في هاد الحالة هادي شنو غادي ندير؟ المهم انايا غادي نحاول نشرح شوية. إذا عندي كيما هنايا، غناخد هاد الشكل ديال ال dérivée. إذا عندي هكذا ثم زائد x زائد واحد facteur dérivée ديال y زائد 4. إذا بما أن واحد راه constant، يعني ال dérivée ديال x راه هو واحد، donc واحد في y زائد 4 كيبقى y زائد 4. ثم هنايا عندي، بما أن قلنا ما عدا x راه كلشي constant، بمعنى هادي غتساوي zéro. إذا zéro في هادي كتعطيك zéro، donc كتبقى y زائد 4. إذا l'utilité marginale هنايا كتساوي y زائد 4. ونفس الشيء راه غنديرو مع l'utilité marginale ديال y. إذا غادي نحاول أنني نديرها مباشرة. إذا الطريقة حنا بيناها، donc غادي تبقى لنا بالنسبة l'utilité marginale ديال y بنفس الطريقة، وغادي نحصلو على x زائد 1. إذا غنمشي دابا نرجع لداك ال condition d'équilibre ديالي، le taux marginal كيساوي l'utilité marginale ديال x على l'utilité marginale ديال y. غنحط l'utilité marginale ديال x اللي هي y زائد 4 على l'utilité marginale ديال x أو ديال y هي x زائد 1، تساوي، قلنا les prix ديال x عندنا 3/2، ثم عندي la contrainte budgétaire اللي هو 13 كيساوي 3 x زائد 2 y. إذا غادي نحسب دابا، غادي par substitution، بطبيعة الحال غادي ندير y بدلالة x مثلا. إذا عندي غادي نضرب جوج في هادي، جوج y زائد 4، ياك؟ ونقسمها على 3 ونحيد منها ناقص 1 باش تعطيني x. بطبيعة الحال خلينا la contrainte budgétaire حتى نحسب بعدا شحال تعطيني، صافي، حتى نحسب شحال تعطيني هذا. اذا غادي نحسب هنايا، نجي لهنا نكتب الحساب ديالي. اذا عندي جوج y زائد 8، جوج في 4 هي 8 على 3. و اجي نوحدو المقامات. اذا هنايا عندي هنايا 3 في ناقص 1 هي ناقص 3 بطبيعة الحال. إذا عندي هنايا عندي بحال هكذا على 3، عندي جوج y زائد 8 ناقص 3 كتساوي x. ثم عندي 13 تساوي 3 x زائد 2 y. دابا غنحسب، غادي نعوض هنايا لتحت x لان غادي غنلقاها نحسبها هي. اذا x كتساوي 2 y، 8 ناقص 3 هي 5، زائد 5 على 3. فغنعوضها هنايا لتحت. إذا هي 3 facteur 2 y زائد 5 على 3 زائد 2 y. إذا غنختزل 3 مع 3 وغتبقى 2 y زائد 5. فغادي نمشي نقلب دابا نحسب y شحال تعطيني باش نعوضها في ال x الفوق. Donc غادي نكتب هادي، نخليها كيف ما هي على 3، ونمشي نحسب دابا هادي لتحت. إذا عندي 2 y زائد 5 زائد 2 y هي 4 y زائد 5. 13 كتساوي 4 y زائد 5. نزيد نكمل الحساب ديالي وغنكتب هادي كيف ما هي ونحسب هنايا مباشرة y شحال تعطيني. إذا 13 ناقص 5 هي 8، و8 على 4 هي 2. ونعوض هاد y هنا باش نلقى x. إذا y قلنا هي 2، فغنعوض هنايا 2، 2 2 هي 4 زائد 5 هي 9، 9 على 3 هي 3. إذا هادي هي la combinaison optimale ديالنا، وغنمشي نعوضها في la fonction d'utilité باش نلقى la fonction أو l'utilité maximale. إذا عندي la fonction d'utilité هي هادي facteur y زائد 4. ف غادي نعوض بطبيعة الحال. إذا عندي 3 2، هادي هي la combinaison optimale. فغنعوض هنايا ب3، نعوض هنايا ب2 ونحسب. إذا 3 زائد 1 هي 4، 4 في 6 هي 24. إذا هذا هو l'utilité maximale ديالنا. السؤال اللي عندنا من بعد وهو expliquer économiquement l'inégalité des prix des biens X et Y après avoir déterminé leur satisfaction marginale respective. Donc غادي نحسب l'utilité marginale en utilisant بطبيعة الحال la combinaison optimale. إذا عندي سؤال ثاني، عندي l'utilité marginale ديال X هي بطبيعة الحال حسبناها y زائد 4. إذا وحنا عارفين بأن y كتساوي 2 في la combinaison optimale، يعني تعطيني 6. ثم l'utilité marginale ديال y هي x زائد 1. ثم حنا عارفين أن x في la combinaison optimale كتساوي 3. إذا l'utilité marginale هي 4. Alors كنشوفو هنا عندنا 6 وهنايا 4. غنزيد نحسب واحد الحاجة وحدة أخرى باش نقدو نعطيو واحد ال explication اللي هي l'utilité marginale pondérée اللي شفناها في l'analyse cardinale. إذا عندي 6 على ال prix اللي هو 3 ديال x كيعطيني 2، وعندي هنايا عاوتاني ديال y اللي هي 4 على 2. إذا شنو كنلاحظ؟ كنلاحظ أن كيعطيني نفس l'utilité marginale pondérée، وهذا كيأكدنا أن من ناحية واحدة أخرى كيأكدنا بأن هذه هي la combinaison optimale. Alors في هذه الحالة شنو كنلاحظو؟ أن chaque درهم procure. إذا من خلال هاد l'utilité marginale pondérée نعطيو واحد التفسير بعد واحد شوية. Chaque dirham procure la même satisfaction marginale pondérée. Quel que soit le bien بطبيعة الحال، quel que soit le bien، بلا ما même. إذا هادي هنا فين غنربطوها بالسؤال. Même si Px، كنعرفو ان le prix ديال bien X كبر من ال prix ديال bien Y. Donc علاش هنا في هاد الحالة؟ Donc هنايا شنو كنقولو؟ اذا هنا غنجاوبو على السؤال ديالنا، بما ان رغم ان ال prix ديال bien X كبر من ال bien Y، ملي كنجيو نشوفو ان l'utilité marginale pondérée par هاد les prix هي نفسها. اذا شنو كان بطبيعة الحال، شنو كنستنتجو؟ Donc l'inégalité des prix، وكنرجعو نشوفو l'utilité marginale اللي عندي، l'inégalité des prix est compensée. كنت نقدر نكتب هادي في الاول، une fois نحسب هاد l'utilité marginale ونشوف les prix غادي نقولها compensée، ولكن نزيد نتاكد بهاد l'utilité marginale pondérée، لان هنا كنتاكد بان كيعطيوني نفس la satisfaction par 1 درهم. اذا هنايا est compensée par l'inégalité hein, compensée par l'inégalité des utilités marginales. إذا chaque bien كيعطيني utilités marginales. Chaque bien كيعطيني واحد l'utilité marginale في شكل ها كما كنشوفو هنا 6 4. كذلك les prix، كنشوفو ان ال prix بطبيعة الحال bien X كبر من ال prix ديال bien Y، ولكن ملي كنجي نشوفو les utilités marginales pondérées كنلقاوهم بحال بحال. اذا كاين واحد ال compensation، بمعنى داك l'inégalité ديال les prix راه compensée par l'utilité marginale. OK، donc هذا هو الجواب ديال هذا السؤال، وهنايا كنكونو سالينا l'exercice ديالنا. ان شاء الله حتى الحصه الجايه باذن الله.